السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. في فيديو النهارده هنعمل مع بعض ويفر الشوكولاتة. هنعمله بطريقة حلوة وسهلة واقتصادية من غير بيض ومن غير اي مكونات صعبة. يعني حاجات كده بسيطة موجودة عندنا في كل بيت، وهنقدر نعمل الوصفة اللذيذة دي احلى من اي وصفة تانية انا اشتريتها قبل كده او جربتها. مش عاوزة اطول عليكم كتير، بس اوعدكم ان انتوا هتاكلوا حاجة حلوة قوي وبسيطة ولذيذة ومكونات موجودة في البيت. تعالوا نبتدي على طول، بس لو انتوا لسه اول ما تشوفوني انا اسمي فريدة، اعملوا لايك واشتراك ويلا بينا على طول نبدأ الفيديو. معايا كوباية الا ربع من الدقيق، كانت تعادل بالجرام 95 جرام. طبعا انا حاطه المكونات دي كلها في منخل عشان انخلها. ومعايا معلقتين ونص كبيرة من الكاكاو. الكاكاو اللي هو الخام الغير محلى كانوا بالجرامات 20 جرام. هنخلهم كده كويس، وده مهم جدا لانه بيفرق معايا في قوام العجينة. كمان الشوكولاتة او الكاكاو لازم ان انا انخله عشان بيبقى فيه كده تكتلات، مهما افركها مثلا كويس مش بتدوب كده الا بالمنخل بتاعي. وعليهم هنزل بنص كوباية من السكر البودر. تقدروا تستعملوا سكر الحبيبات العادي خالص بتاع الشاي، بس انا كان عندي سكر بودر فحطيته. النص كوباية دي انا شلت منها معلقة كبيرة، تقدروا تشيلوا معلقة كبيرة، معلقتين كبيرة، 3 معالق كبيرة، يعني زي ما انتوا عاوزين. على فكرة لما شلت منها المعلقة الكبيرة كان سكرها برضو حلو ومظبوط، ما كانتش عدبة ولا اي حاجة. وهي كده كده هتتحشى لسه شوكولاتة، فهيكون فيها كمية سكريات مش قليلة. تمام. السكر بودر برضو انا بمشيه كده على المنخل او على مصفى عموما، عشان لو في اي تكتلات تتفرك معايا على طول وبسهوله. وهنزل بقى بمعلقه صغيره من القهوه سريعه الذوبان اللي هي زي النسكافيه كده، استعملوا اي نوع عندكم. تمام. ده اختياري مش لازم ولا حاجه، بس هو بيعزز لي طعم الشوكولاته اكتر. تمام. ونزلت عندي بربع معلقه صغيره من البيكنج باودر وكمان ذره من الملح. هقلب كده كل المكونات دي مع بعضها لحد ما كلها تكون لون واحد، اللي هو لون الكافيه يعني. بصوا بقى، انا هنا معايا كوبايه من الحليب، انا ما نزلتش بيها كلها مره واحده. انا نزلت بكوبايه الا ربع الاول. تمام كده. حتى هتلاقوا او هتلاحظوا ان العلامه بتاع الحليب معلمه لحد كوبايه الا ربع. وهقلبها كده كويس. اتلاقيتوا القوام زي ما انا هقول لكم عليه كده انا عاوزاه مظبوط، يبقى تمام. لقيتوه لسه كثيف كده وتقيل ومش سايل معايا شويه، هنضيف مثلا معلقه او معلقتين، يعني على حسب نوع الدقيق اللي احنا بنستعمله. شوفوا كده معايا القوام. المهم ان احنا عايزين نوصل للقوام النهائي اللي انا هوريه لكم. شايفين ده القوام؟ يعني زي ما انا قلت لكم، ابداوا الاول نزلوا كوبايه الا ربع من الحليب. بعد كده لو حسيتوا ان انتم محتاجين كمان ممكن تزودوا معلقه او معلقتين، خلوها معلقه بمعلقه عشان القوام ما يكونش سايل قوي. هنا بقى بجيب طاسة وتكون باردة تماما، انا لسه مش حطاها على النار، وجبت معلقة. ومهم قوي ان المعلقة ما تكونش معلقة طعام اللي هي المعلقة الكبيرة، احنا مش عاوزين يكون حجمه كبير او سمكه تخين. خلوها مثلا لو عندكم المعلقة زي دي اللي هي ما بين معلقة الطعام الكبيرة والمعلقة الصغيرة مثلا بتاعة الشاي، هنملاها ونبقى عارفين ان ده معيار هنعمله مع كل واحدة عشان يكون حجم كل واحد. وبجيب كده المعلقه زي ما انتوا شفتوا وبعمل كده دوريه. شايفين انا ما حطيتش زيت ولا حطيت اي حاجه خالص. طبعا لو انتوا ده بتستعملوا الطاسات اللي هي غير لاصقه، يبقى تمام، مش هنحط مش هناخد دهن الزيت ولا اي حاجه يا جماعه. تمام كده. وبمشي كده وبحرك لحد ما اعمل شكل دائري، ومش عاوزاها رفيعه قوي ولا سميكه قوي. مش عايزاها رفيعه قوي عشان ما تنشفش، وفي نفس الوقت مش عاوزينها تكون كثيفة عشان لما نيجي نتنيها ما تكونش كده مقلبظة وتخينة. تمام. عموما خلوها كده مظبوطة، لا هي سميكة ولا هي رفيعة، وظبطوها كده تبقى دايرة يعني على قد ما تقدروا. شايفين؟ وعلى طول بقى هاخدها على النار كده، على النار لا هي عالية ولا هي واطية قوي، انا عايزاها النار تكون متوسطة. تمام. هي هتاخد تقريبا 3 4 دقايق لحد ما تعمل قشرة بس من تحت، وتحسوا ان خلاص الوش من فوق ما عادش فيه سوائل خالص. ونبدأ كده بالستاتيولا بالحرف كده بتاعها بالراحة، نبدأ ان احنا نشوف هي عملت قشرة وينفع ان انا اشيلها ولا لا. المهم كده بالراحة وواحدة واحدة عليها عشان ما تتقطعش منكم، هي لسه سخنة وسمكها طري فممكن تتقطع منكم. وبنشيلها كده، بنرفع فيها واحدة واحدة، ولو حسيت ان انتوا عاوزين مساعدة بالاستاتيولا كده معاكم. وبشيلها على طول هلفها. طبعا لسه هقول لكم نلفها ازاي. تمام. بس خلونا الاول في المرحلة دي. لما باجي احط المرة التانية
ما ينفعش ان انا احط في الطاسة بتاعتي وهي سخنة، لازم اسيبها تبرد شوية وارفعها من على النار، على الاقل ان هي تهدى، مش لازم تبرد تماما، المهم ان انا ارفعها من على النار واسيبها تهدى شوية. طبعا انا كنت بعمل في طاستين، اعمل في دي وبعدين اعمل في التانية، يكون التانية هدت مثلا، وبنزل بنفس الطريقة كده زي ما انتوا شفتوا. بجيب المعلقة وبحط فيها العجينة وبعمل فيها كده ايه دورية، زي ما انتوا لاحظتوا كده، عمالة تستوى ناحية لحد الناحية التانية، يعني عمالة تمشي كده واحدة واحدة، شايفين؟ المهم ما تشيلوهاش من الصينية لحد ما تحسوا ان السوائل اللي موجودة فيها من فوق خلاص مفيش فيها اي حاجة عجينة ولا حاجة، وفي نفس الوقت ما تسيبوهاش لحد ما تاخد قشرة وتنشف معانا، احنا عايزين نلفها وهي طرية. دي واحدة كمان انا كده بظبطها وبعملها على شكل دورية وبحطها على النار زي ما انا قلتلكوا بالظبط، لحد ما الاقي ما عادش فيه سوائل فوق، وببقى واقفة جنبها. هي مش بتاخد وقت على فكرة، دقيقتين 3، النار متوسطة. تمام كده، مش عايزينها تنشف من تحت عشان لما اجي الفها ما تنشفش معايا، احنا عايزين نلفها وهي طرية عشان تتلف معانا وتكون كده مظبوط. شايفين الجمال؟ عاوزه اقول لكم ان هي سهله قوي، بس عاوزه صبر يا جماعه وانتوا شغالين. بصوا بقى يا حلوين، لو الطاسه حسيتوا ان هي تعبتكم، مع ان انا كنت بستعمل سيراميك غير لاصقه، بس حسيت ان هي تعبانه شويه، جبت كده منديل اديته مسحه خفيفه خالص من الزيت وبمسح الطاسه بتاعتي. تمام، كل ده على البارد زي ما احنا متفقين، وبجيب تاني معلقه وببدا ان انا اكب كده فيها صبها واخدها كده بشكل دوران زي ما انتم شايفين. خلاص، المهم ان انا بعمل سمكها كله واحد. شايفين يا جماعه؟ وضحت ليكم بنفس الطريقه كده. موضوع سهل وبسيط، معلش جايز اخدت فترة شوية في الشرح الموضوع ده، بس عشان ما تعملوهاش وتحسوا الموضوع صعب، او ان هي عجينتها مش ظابطة معاكم على النار، او ان هي بتنشف، او ان هي مثلا مش بتطلع من الطاسة، فانا بقول لكم كل الاحتمالات اللي ممكن تحصل معاكم. تمام، خصوصا ان انا عارفة ان احنا في وقت دراسة، فدايما احنا كاهالي مفيش عندنا صبر شوية. خلاص يا حلوين، وبرفعها على النار وبعمل نفس الخطوات اللي فاتت. لو انتوا بتشيلوها كده حته اتشالت زي ما انتوا هتشوفوا، فما تقلقوش خالص، الحته اللي اتشالت دي هتبقى لجوه ومش هتبان. تعالوا بقى نكمل كل الطريقه بنفس التكنيك ده يا جماعه. طيب يا فريده، بعد ما بنشيل اول واحده اللي بنشيلها من على النار، على طول بلفها، ما بستناش ان انا اخلص كل الكميه. تمام كده، يعني اللي كنت برفعها من على النار كان لازم ان انا الفها على طول عشان بينشف معانا بسرعه جدا. شايفين؟ طيب هنلفها على ايه؟ ده الستيك اللي انا بلف عليه او بصب عليه الكفته بتاعي. طيب انا ممكن اجيب مثلا كام خله من بتاعه الشيش طاووق، وبحطهم كده جنب بعض 4 مثلا، وبحطهم جنب بعض وعليهم ورق حراري، بلف كويس هيقوم بنفس الدور يا جماعه. لو عندكم الشفاطه بتاعه العصير برضو مفيش مشكله، ولو عندكم الايد الخشبيه بتاعه المطبخ مفيش مشكله، لو عندكم قلم رصاص جديد محدش يستعمله خالص برضو مفيش مشكله. يعني اي حاجه مدوره كده، اسطوانيه مدوره وحجمها يكون مناسب، مش هتقول لكم لا. خلاص كده على طول زي ما انا قلت لكم، اللي بخلصها بلفها على طول. لو حسيتوا ان الجزء الاولاني وانتوا بتلفوا في اول حته اتكسرت منكم، كملوا الجزء الطري هيداري المكسر، مفيش مشكله خالص. تمام، ممكن اول واحده وتاني واحده ما يظبطوش معاكم، بس كده بالراحه وواحده واحده وسموا الله، وربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا يا رب. تمام، اهو زي ما انتم شايفين كده بلفها على طول وهي طريه على الستيكس، وبشيلها خلاص، وبمشي بنفس الطريقه مع كل الكميه بتاعتي. المهم يا جماعه اللي تخرجوها على طول من الطاسه تلفوها، تمام، وتشيلوها كده. تمام كده يا حلوين، وبعد كده بحطها في صينيه. الصينيه بتاعتي بكون اخداها مسحه خفيفه خالص من الزيت، ولو مش عايزين تحطوا مسحه خفيفه من الزيت تقدروا تستعملوا مثلا ورق زبده، مفيش مشكله، ده او ده عادي. زي ما انتوا شفتوا كده انا بحطهم في الصينيه، هم على فكره مقرمشين شويه بس مش مقرمشين قوي، لسه فيهم طراوه. المهم هرصهم كده، والجزء اللي هو المتني ده اتاكد ان هو محطوط لتحت. تمام، زي ما انتوا شفتوا كده وانا بوريكم بحطهم، الجزء المتني اخليه لتحت يا جماعه. تمام، عشان لو في جزء مثلا في واحده طري ما يفتحش معايا. خلاص كده،
بس باسيبه بقى في الفرن، بافتح الأول الفرن على درجة حرارة 170. مش لازم الفرن يكون ساخن ولا حاجة، أنا عاوزاهم مقرمشين. هاحطهم في رف أوسط على الشبكة كده مدة 10 دقايق بس مش أكتر، وبعد كده هاخرجهم. مش هنمسكهم خالص لأن هما هيبقوا لسه طريين. مجرد ما يخرجوا من الفرن ويبردوا هنمسكهم هنلاقيهم بقوا مقرمشين جدا يا جماعة، وممكن يتكسروا معانا بسهولة. اسمعوا بقى القرمشة معايا، شايفين؟ شايفين شكلها بقى عامل ازاي؟ مظبوطة كده، والدورية بتاعتها مظبوطة ومفرغة ازاي من جوه، يعني زي ما الكتاب بيقول. شايفين شكلها حلو ازاي؟ مش مبهدلة ولا اي حاجة. حتى لو معاكم 2 أو 3 متبهدلين فعادي جدا يا جماعة. خلاص، طبعا الموضوع ده بس عاوز صبر، وتكونوا كده مش مستعجلين على حاجة او مش وراكوا حاجة. شايفين بقى بتتكسر معايا ازاي وقرمشتها عاملة ازاي؟ اما بقى بالنسبه للحشوه بتاعتي، فانا استعملت ماكستيلا اللي هي كريمه الشوكولاته ببدائل زبده الكاكاو مع البندق. هي بديل يعني كويس واقتصادي وحلو وعملي للنوتيلا. عاوزين تعملوها لوتس تمام، عاوزين تعملوها زبده فول سوداني مفيش مشكله، يعني اي حاجه تحبوها اعملوها. وبجيبه كده بحطه في الكيس الحلواني زي ما انت شفتوا، وبجيب الويفر بتاعي وبملاه كده شوكولاته من الجنبين، يعني من الجنب الاولاني ومن التاني عشان اتاكد ان هو كله فيه شوكولاته. وبحط طبعا على ورق زبده عشان انا لسه هزين من فوق بشوكولاته بيضه. ولو انتوا مش عاوزين تزينوا او خطوه الشوكولاته البيضه مفيش مشكله. عاوزه اقول لكم سهل وبسيط وحقيقي، يعني ما اخدش وقت لا في العجينه ولا ان انا احط مثلا احشيه ولا اي حاجه. سهل وبسيط قوي يا جماعه. شايفين بقى الكمية دي كلها عملناها من كيلو دقيق. يعني عاوزة اقول لكم انا عملت اكتر من 25 فلوتس. انا ولادي اكلوا قبل ما احشيه اكلوا، كان طعمه حلو قوي وهو مقرمش. بعد ما خرجناه من الفرن بجد كان رهيب. جبت بقى مكعب من الشوكولاتة البيضة وسيحته كده، وهبدأ ان انا اديه خطوط كده تزيين مش اكتر. عاوزين تستغنوا عن الخطوة دي مفيش مشكلة خالص. وبرصه بقى بنفس الطريقة اللي انتوا شايفينه ده. شايفين شكله عامل ازاي؟ طبعا استنيت لما الشوكولاتة البيضة جمدت تماما. ممكن تحطوها في التلاجة لو الجو عندكم مش برد قوي، وانا سبتها بره شوية وتماسكت تماما يا جماعة. شايفين شكلها عامل ازاي؟ شايفين؟ رهيبة بجد رهيبة. عاوزة اقول لكم طعمها بقى كنت اتمنى يبقى فيه تقنية كده توصل لكم الطعم، بجد رهيبة. شايفين شكلها؟ عاوزه اقول لكم ان هي ألذ من اي فلوتس انا اشتريتها من بره. طعمها حلو قوي ولذيذه جدا وبسيطه، مكوناتها اقتصاديه وموجوده في كل بيت، بجد رهيبه. الفيديو بتاعنا خلص. اتمنى من كل قلبي النهارده الوصفه دي تعجبكم وتجربوها. اكتبوا لي كمان في التعليقات، ولو عندكم اقتراحات لوصفات تانية اتمنى ان انتوا تكتبوا لي في التعليقات. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. باي باي.